ومرحبا زبائن الباش جرام، واليوم جبنا لكم عرض جديد مقدم لكم من شركتنا. اليوم اللي يعرفون شركتنا يعرفون ضماناتنا حقيقية وبضاعتنا كلها اصلية غير مجدده ولا مقلده. اليوم جبنا لكم جهاز جديد، جهاز الايكوا A20، جهاز جديد وليس مستعمل، بذاكرة 32 مع بصمة ايد وبصمه وجه. الجهاز ياتي بضمان سنة 365 يوم كامل من قبل الشركة. مواصفات هذا الجهاز: اجى بذاكرة 32 كما قلت لكم. الجهاز اجى ب double شريحة SIM card مع منفذ RAM. اجى الجهاز بكاميرتين خلفية وكاميرا امامية. قيمة الكاميرتين الخلفية 13 ميجا بكسل والكاميرا الامامية 8 ميجا بكسل. الجهاز كما بين بالصورة، هاي سرعة اللمس مالته كلش سريع. الجهاز يدعم خدمات سوق بلاي، وكذلك راح اشوفكم اليوم وضوح الكاميرا. هاي وضوح الكاميرا، كاميرا كلش واضحة وكلش مميزة. الجهاز يدعم كافة الالعاب ومن ضمنها لعبه البوبجي. راح اشوفكم اليوم شلون يدعم لعبه البوبجي، وراح اشوفكم سلاسة اللعبة بي. هاي لعبه البوبجي قدامكم موضحة بالصورة، هاي سرعة اللاعب بها. للعلم بوبجي الأصلية وليست بوبجي لايت. اجى الجهاز بسعر كلش انتهازي، بسعر 100,000 دينار فقط مع ضمان السنة كاملة. الجهاز.